قصة امك يا بعد قلبي لازم ننهيها، يا انا بالبيت يا هي. امك يا عيني ختيارة مستوية، عمرها بحدود 100، فوقها بالشلل مبتلية، سنتين بوجهي مرمية، اتصبح واتمسى فيا، نفد صبري ما ظل صبر بيا. ماني مستعدة اصحى من النوم الهنية، اشرب هالمشلولة مية، ولاني مستعدة افطرها اغديها اعشية. شصيراني آلة كهربائية اربي عيالك وربية. لا يا قلبي، هذه القصة لازم ننهيها، يا انا بالبيت يا هي. ايش تبيني اسوي يا بنية؟ هذه امي، امي مالها غيري، وين اوديها؟ امك امك امك، لا تصرعني بامك، امك وماني مستعدة احوية. خذ ذي حصيرة مهترية، وجهك على الكرم هناك رمية، بلشي تاكلها وحوش البرية. هذا الحل الاول. والحل الثاني سم نزقية تموت بعجل ونرتاح منها ومن بلاوية، ونعيش اني وانت عيشة هنية. حلين ما بينهم ثالث. فكر، قرر، ورد علي. هذه القصة لازم ننهيها، يا انا بالبيت يا هي. وحوش، سم، برية وحصيرة مهترية، وانت ولا هي. امي، اه يا امي، شلتني يا ابو طلال 9 اشهر بليالية، وحملتني بحضن هدافي يا ابو درغام، وبكل حنية لمن اقول الاخ. دمعات الدم يا ابو ظافر تبكي يا امي، كانت بكل نفس سخية. لقمة الخبز يا ياسر الما بغيرها تطعمها لي، وتقول لي صحة يا ابني وهني. والحرمة الحرمة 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 حية، اي وحق الله حية، ملمسها ناعم لكن بنابها المنية. الحرمة لو راحت، الحرمة لو راحت يا شباب العبادة، ألف حرمة غيرها اشترية. لكن أمي لو راحت يا شباب العتيبة بالله ومحمد رسول الله ما تردها الدنيا واللي فيها. والهي يا حرمة هي. والهي يا حرمة هي. اسمعي وخلي العالم كله يسمع. والله عمري ما عوفة لو الشمس من الغرب تطلع ونجوم السما بعز الظهر تلمع. امي ما عوفة، هذا قراري وعن قراري مستحيل ارجع. هل ما بها خير لامي، ما بها خير ليا، ولا اطلعي من داري يا ردية، تراك من هالساعة طالقة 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 من والاسمعي وخلي العالم كله يسمع. والله محمد رسول الله امي ما عوفها لو الشمس من الغرب تطلع ونجوم السما بعز الظهر تلمع. امي ما عوفها، هذا قراري وعن قراري مستحيل ارجع. هل ما بها خير لامي، ما بها خير ليا، اطلعي من داري يا ردية، تراك بعدد اوراق الشجر وبعدد حبات المطر وبعدد ما خلق الله جن وبشر وبعدد ما برم دولاب سيارة على درب السفر وبعدد ما ضربت الريشة على الوتر. انت طالق طالق، لا تقولي لي توبة ولا تقولي لي هذه اخر نوبة. شبعت كذب ومكر يلي سقيتيني كاس القهر، يلي طعنتيني بالظهر بسيف الغدر. لا تظني وياك مضي تالي هالعمر، ابعدي عن دربي ما عدلك مكان بقلبي. وحق ربك وربي لو 100 عام تظلي تسجدي وتصلي وبحر من عيونك تهلي. والله والله محمد رسول الله لو انك تخلي السمكة تبلع الحوت والحي ينام بتابوت ونسوان الدنيا كلها تموت وما يبقى غيرك، فشرتي بنص عينك ترجعي زوجة لي. حتى لو أمي تحل علي وأختي تصير زوجة لي، أستغفرك ربي يمكن أرضى، بس ما أرضى ترجعي زوجة لي. اطلعي من قلبي من داري. اطلعي من افكاري، العار عار هلج ابد ما هو عاري. والله ومحمد رسول الله لو تشربي البحر لو تفحي الفضا لا تظني عود المضى، كل شي بيني وبينك انقضى. طالق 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 طالق.